اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا مساء الفل، يا مساء الخيرات على عيونكم. النهاردة زي ما انتم شايفين كده عملنا القرنبيط كده المقرمش. انا بصراحة بسميه سمك بدون شوك، لانه بصراحة بيبقى مقرمش زي السمك كده، وحاجة فاخر من الاخر زي ما احنا متعودين. بصراحة أنا قلت أجربه معاكم كده وأعمله بطريقتي، وإن شاء الله بإذن الله هينول إعجابكم جدا جدا، لأنه بصراحة هو مقرمش وطعم وكام تكاية كده، وتكاتنا وحركاتنا اللي احنا متعودين عليها بصراحة. هيطلع معاكي مقرمش وهيطلع معاكي باللون الذهبي ده. ازاي الكهرمان ده؟ هقولك دلوقتي لما نخش على الوصفات والتحضير وهنشوف عملناها ازاي. واللي في الطبق التاني ده انا هقولك هو ايه ده بالظبط، يعني هنشوف كده. دي جديدة من عندنا. وكده انا معايا هنا قرنبيطة زي ما انتم شايفين، انا بقطعها كده. بتقدروا تقطعوها التقطيع اللي انتم مناسب ليكم، كبيرة صغيرة. بشيل خلاص انا بجيبها كده جاهزة، بقول بتاع الخضار يشيل لي الراس بتاعها وكده، فانا بجيبها كده وبقطعها كده زي حبات الزهر كده اللي انتم شايفين، وعلى قد القطعة اللي انا بحبها. وبعد كده بلاقي فيها زوايد زي كده في بطن القرنبيطة، فبضطر اشيله بالسكينة كده. طبعا ده من الشيل والحط اكيد وكده. وبعد كده انا حاطة هنا كمان، حاطة مية على النار بتغلي. وبعد ما اقطعها هتشوفوا انا هسلقها ازاي وهقليها ازاي، والتتبيلة بتاعتها كمان يعني بصراحة تبقى خرافية جدا جدا بصراحة. انا عملتها بكام تكاية كده من عندي. ان شاء الله تجربوها وهتكونوا في نول اعجابكم ان شاء الله زي ما متعودين مني. انا مش بنزلكم اي وصفة غير لما اكون مجرباها على نفسي ومتأكدة منها. انتوا عارفين طبعا احنا خلاص في موسم القرنبيط والكرنب والحاجات الحلوة دي، مواسم الشتاء الحلوة اللي احنا بنحبها. معايا مية مغلية، حطيت ملح وكمون، ممكن تحطي كمون حصى، انا ما كانش عندي. بصراحة حطيت كمون مطحون كده وهنزل. بس انا حطيت حاجة وما صورتهاش والله. انا حطيت نص كوباية لبن على المية دي، هتشوفوها بعد ما اشيل القرنبيط هتشوفوا لون المية ازاي. نص كوباية اللبن دي عملت ايه؟ دي بصراحة بتديله طراوة جوه، لما بنيجي نقليها بتبقى مقرمشة بره وطرية جوه بصراحة. زي السمك المقلي بالظبط. عشان كده انا مسمية سمك بدون شوك. شايفين لون المية ده من نص كوباية اللبن اللي احنا حطيناها. وبسلقه كده 3/4 سوا، ما بسلقهوش كده، ما بهرهوش يعني، عشان اعرف اتمكن فيه انا وبقليه وكده. شوف انا بقول لكم فضيت نص كوبايه لبن. تعالوا نشوف الخلطه الجباره هنا والتتبيله اللي هنحط فيها القرنبيط قبل ما نقلي. معايا هنا 2 من البيضه. انا ما سلقتش القرنبيطه كلها، انا عملت على قدنا كده نص واحده. ممكن تضاعفي الكميه، ممكن تخليهم 4 بيضات، 3 براحتك، ممكن على حسب الكميه اللي عندك. ومعايا كوبايه لبن، معايا كوبايه دقيق، معايا كزبره على شبت. معايا هنا معلقتين توم مفروم كبير، انا فرماه مفرزاه، ممكن تحطي فص توم كبير. ومعايا هنا هريسة شطة حلوة، يعني قرن شطة احمر كده، انا كنت ضرباه في قلب الكبة وحطاه في الفريزر على كده. وبعد كده معايا التوابل، كزبرة، معايا كمون، معايا كركم، معايا فلفل اسود، معايا ملح. بصراحة هو أساسها الكمون، طبعا احنا عارفين ده الكمون ده شيء أساسي في الكرنب والقرنبيط. وبعد كده نزلت بالتوابل، ونزلت بالثوم مفروم، ونزلت بقرن الشطة الأحمر اللي أنا كنت ضرباه وحطاه في التلاجة. وبعد كده هنزل بكوباية الدقيق بالتدريج، وهنزل بكوباية اللبن بالتدريج، عشان خاطر أنا عايزة العجينة دي متماسكة معايا، لا هي سايبة ولا هي تقيلة، هتشوفوها معايا دلوقتي. وبعد كده هفضل اقلب لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. وبصراحة اللون الكهرماني اللي انتوا شفتوه ده من معلقة الكركم اللي احنا حطيناها، بصراحة بتديله لون بصراحة مش قادرة اوصف لكم. فبقول لكم هنا احنا حطينا البيض، حطينا اللبن، حطينا الدقيق، حطينا التوابل، حطينا الثوم. وبعد كده قلبتهم. وبعد كده هنزل بالكزبرة والشبت، ممكن تضربيهم في قلب الكبة، ممكن تقطعيهم عشوائي زي كده. بس انا بحب اقطعهم عشوائي سواء في الكرنب او في القرنبيط، عشان يبقى واضحين كده في قلب الخليط وكده زي ما انتوا شايفين. وهفضل اقلب الخليط ده
افضل اقلب كده لحد ما اوصل القوام اللي انا عايزاه، وكده تمام. وظبطنا الملح بتاعه وظبطنا كل حاجة. شايفين الخلطة لا هي تقيلة ولا هي سايبة ولا اي حاجة. شايفين القرنبيط بيدخل في قلب الخلطة كده بتتغلف. هو القوام اللي انا عايزة اوصله ده بصراحة. وكانت ريحتها وطعمها مش قادرة اوصف لكم، اقسم بالله كانت ريحتها. وكمان لما بيتقلي ليه ريحة كده بصراحة. انا عن نفسي انا بعشقها الاكلة دي، بحب اكلها بالعيش كده مع حبة مخلل جنبها، مع حبة سلطة خضراء زي ما شفت في اول الفيديو كده. ممكن تحمري جنبها حبة بطاطس براحتك. ومعايا هنا طاسة وفيها زيت، وهنزل بالقرنبيط بعد ما حطيته في قلب الخلطة دي بتاعتنا. بصراحة خلطة مش قادرة اوصف لكم، ولا ريحة الكزبرة والثوم ومعلقة الخل اللي احنا حطيناها كمان في البيض دي شالت اي زفارة وشالت اي. بصراحة هي واللون الذهبي ده بصراحة هي وهو بيتكلم عن نفسه قدامكم. كل حاجة قدامكم بتتكلم عن نفسها. انا والله العظيم زي ما معوداكم، انا ما بنزلش اي وصفة غير لما اعرفها ناجحة معايا 1,000,000%. ليه لما بنزلها لكم؟ عشان انا اهم حاجة اكسب ثقتكم بس مش اكتر. وبعد كده زي ما انتم شايفين، لو وصلتوا لحد هنا ما تنسونيش في لايك وشير واشتراك في القناة. بقول لكم شمين الريحة، يا ريتكم كنت معايا. واشتراك في القناة عشان يوصل لكم مني كل جديد، وتفعيل الجرس للكل. وكده هفضل انا موطيه عليا النار طبعا، عشان هو انا بحب اسويه على نار هادية، وبعدين بعلي النار باخد اللون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده. وده لون كهرمان طبعا من معلقة اللي احنا الكركم اللي احنا حطيناها. وريحة الكزبرة والشبت بقى مش قادرة اوصف لكم، والله العظيم حاجة فاخر من الاخر. واحنا في موسم طبعا، والناس في ناس كتير بتعشق الاكلة دي. انا عن نفسي بحبها قوي. والطبق اللي انا وريته لكم في اول الفيديو دي العجينة اللي بتفضل معايا. اي عجينة بتفضل معايا دي ما برميهاش. دي فيها حاجات غذائية، فيها بيض وفيها لبن وفيها توابل. فانا بحب اخر القرنبيط كده اروح منزلاها زي نظام قرص كده في الزيت، ويستوي واقلبه زي ما يكون بعمل كريب ولا حاجة. ويستوي واقلبه بصراحة بيبقى طعمه خرافة، احلى من القرنبيط كمان. وباكلها وبتاكل كده جنب القرنبيط زي العجة. بصراحة بتبقى جميلة جدا جدا جدا. يعني هي بصراحة ما تفرقش حاجة عن العجة. وكده وصلنا نكون للشكل النهائي بتاعنا. وزي ما انتم شايفين كده، يا رب الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنسونوش في لايك وشير، واشوفكم على فيديو جديد. وبصراحة بيتاكل مع العيش تحفة. وزي ما انتم شايفين كده بصراحة هو بيتكلم عن نفسه يعني. ومعاه حبة مخلل كده. هو مقرمش بره وطري جوه بصراحة، يعني حاجة خرافية. وده القرص اللي احنا عملناه بعد ما خلصنا. احنا مرضناش نرمي العجين ولا اي حاجة بصراحة. بصراحة وزي ما انتم شايفين كده الشكل بيتكلم عن نفسه، والطعم كمان. وكده كده نكون وصلنا نهاية الفيديو بتاعنا، واشوفكم على فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.